السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالي. كنتمنى ديروا اشتراك وتعملوا ابوني وتفعلوا الجرس، ونتمنى تكونوا كلشي ينال الاعجاب ديالكم. هادشي اللي كنقدم لكم الغريبه ديال الكوك والسميده، سهله مهله وتشوفوها وغادي تعجبكم. وغادي نبداو الطريقه والمقادير الغريبه ديال الكوكو. غادي ناخذوا ربع السميده رقيقه، وحتى الكوكو غادي نطحنوه ضروري، غادي نطحنوه غير شويه، ما غنطحنوهش بزاف باش ما كيشربناش. يعني بلي غنكونوا كنخلطوا ما غاديش يشرب لنا بزاف. وغنضيفوا ربع د السميده رقيقه، وغنضيفوا ربع ديال الكوكو، 3 ديال البيضات، كاس ديال السكر، كاس ديال العنبه ديال الزيت حامضه محكوكه او ليمونه، السيرو الحامض حتى هو هذاك اختياري، اللي بغى يزيدو اللي مبغاش ماشي مشكل، شويه ديال الملحه، شويه ديال الخميره ديال الحلوى، والسكر الفاني. ودابا غادي ندوزو للطريقه الحلوه ديال الكوكو. غادي نديرو 3 ديال البيضات، غادي نهرسو 3 ديال البيضات، وغنعدلو كاس ديال السكر، وغنعدلو السكر الفاني طبعا حتى هو، وغنخلطو. المهم كنخلطو مزيان حتى يذوب لينا داك السكر. ملي غادي يذوب السكر مزيان شتي غنبقاو نخلطو، وحنا غنخلطو غير بيدينا، ماشي ضروري الخلاط الكهربائي ولا الخباط ديال اليدوي. غنخلطو غير بيدينا من الاحسن باش كنحسو داك السكر واش داب ولا ما دابش. كنزيدو له كاس ديال الزيت، كاس ديال العنبه ضروري، كاس ديال الزيت. كنخلطو مزيان المقادير، كنخلطو مزيان حتى كينسجم الخليط. كنضيفو قشرة الحامض او الليمون، وكنضيفو شويه ديال السيرو ديال الحامض، غير شويه اختياري. اذا كان عندك ما كانشي ماشي مشكل، يعني غير حامضه بركه هذيك اللي كنعدلو، وحامضه متوفره في اي بيت في اي دار. كنجيبو الكوكو ويكون مطحون شويه ماشي بزاف، غير مهرمش، وكنبداو نضيفوه بشويه بشويه باش ما كيشربناش الخليط، بشويه بشويه. المهم حنا عينك ميزانك، انتينا كتخلط وانتينا كتحرك وكتشوف. المهم كنخلطو مزيان داك الكوكو، كنضيفو بشويه بشويه، كنبداو نحركو عاود نضيفو بشويه حتى كينسجم الخليط. شفتي ها هو دابا ساليت داك ربع ديال الكوكو والخليط باقي ما شرب. كنزيدو له ربع السميده رقيقه، وداك السميده حتى هي عاود كنبقاو نضيفوها بشويه بشويه. كنضيفو عليها واحد خماره د الحلوى كامله 11 غرام، وكنخلطو. المهم كنخلطو عاونتينا بيدك وكتشوف على حسب الخليط واش تجمع ولا ما تجمعش. وما كتضيفش داك ربع د السميده كامله، بشويه بشويه حتى كتجمع الخليط. شتي حنا كنضيفو بشويه بشويه
حتى كيتجمع. قاصحه وماشي رطبه بزاف، يعني ما نديروهاش قاصحه بزاف وما نديروهاش رطبه بزاف. حتى هي بدات كتجمع لنا في اليدين. هي دابا تجمعتنا في اليدين، شفتوا؟ يا هذيك صافي كنكوروها. شتي كنكوروها كبيره شويه، كنضغطوش عليها، كتجي مكوره. الكورو الاولى نوريكم الطريقه الثانيه. شتي هكذا، وكنفندوها في السكر كلاصي. كنفندوها مزيان في السكر كلاصي. كندوزوها. شتي كيفاش كنضغطوا عليها شويه ماشي بزاف. شفتوا كيفاش كنعملها؟ هيداك. احنا ساليناهم. شتي كيفاش كيجيو؟ ضروري السكر كلاصي من الفوق. من بعد كندخلوهم الفرن. شتي كيفاش كيجيو هشاش، تجي لذيذه هشيشه. كنتمنى هاد الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تفعيل الجرس والاشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد. وشكرا.